أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. علم القرآن خلق علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان الله علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا
فبأي آلاء ربكما تكذبان لا لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد بسم وأنت حلتم بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره
فليعبدوا رب هذا البيت لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف